اشنو هو الفرق ما بين بومزوي والقولون العصبي؟ اغلبية ديال الناس كيستعملوا الكلمة ديال بومزوي باش انهم يعبروا على مجموعة ديال الاعراض اللي كيحسوا بها، ومن بين الاعراض الرئيسية كيقول لك راه ملي كنحط يديا فوق السرة ولا فوق المعدة ديالي كنحس بواحد الزديح، يعني بحال ديجي. المشكل الكبير ان اغلبية ديال الناس ما عارفينش باللي هذه حاله عادية وكاع الناس عندهم يعني هاد النبضات فوق السرة ديالهم. انت دابا اللي كتشوف هذا الفيديو، الا حطيتي يديك فوق السرة او فوق البوط ديالك غتحس بنبضات ديال القلب. السبب راجع انه كاين واحد العرق اللي خارج من القلب سميتو l'aorte اللي كيدي الدم لجميع الاعضاء ديال الجسم. هذا العرق كبير بزاف ودايز من يعني في هاد la partie وكيتسمى ب l'aorte abdominale في هاد البلاصة ديال الكرش، وكيكون اكثر وضوح عند الناس اللي كيكونوا ضعاف، يعني ما عندهمش الكرش او ما عندهمش العضلات ديال البطن، وكذلك فاش كتكون متكي على ظهرك. وكيكون كذلك عند الناس اللي كيكونوا دائما عايشين في l'anxiété و l'angoisse، يعني دائما موترين ومقلقين ومعصبين مع الحياة وتماره وداك الشيء، كيكون عندهم هذا المشكل ديال بومزوي. اما بالنسبة للقولون العصبي فراه بحالو بحال بومزوي، غير هو كيكونوا بعض الاعراض الاخرى بحال مشكل غازات انتفاخ البطن، الاسهال او الامساك، كتكون حرقه المعدة، كيكون مثلا كتحس بواحد الكره عندك في المعدة ديالك ولا في حلقك، يعني ما كتقدرش انك دوز الماكله، ما كتكونش عندك l'envie ديال الماكله. وهذا الشيء كامل السبب الرئيسي ديالو هو الحالة النفسية ديالك. خويا، اختي، حاول انكم تكونوا مرتاحين في نفسيتكم، صلي صلاتك، تقرب من الله سبحانه وتعالى، وما ديهاش في الدنيا بزاف. ولا كنتي كتعاني من هذا المشكل، يعني عندك القولون العصبي او بومزوي، الحل هو انك تتبع واحد النظام غذائي يكون صحي. الحاجة الثانية واللي هي مهمة بزاف، تكون مرتاح في النفسية ديالك، ونهار تضيق عليك الدنيا سير اخويا صلي وتقرب من الله سبحانه وتعالى. وبالنسبة للعلاج، الا بغيتي انك تعاون راسك حاول انك تاخذ علاج طبيعي. وباش اننا نوفروا علاج اللي يكون طبيعي وفعال لمدة سنتين وحنا خدامين، Santé الصفا الحمد لله واخيرا لقات التركيبة الطبيعية اللي بزاف ديال الناس ان شاء الله غادي يوليو بخير وعلى خير ملي غادي ياخذوا هذا ال pack وغادي يبداو العلاج ديالنا. هذا ال pack الحمد لله فيه تركيبه اللي هي طبيعيه، فاي واحد فيكم بغى انه يبدا التجربة والرحلة ديالو معنا في العلاج ان شاء الله فمرحبا بكم، تواصلوا معنا ان شاء الله في الواتساب وخلي كلمة بومزوي او القولون العصبي، وان شاء الله غادي نشرح لك اكثر بخصوص هذا العلاج وبطبيعة الحال بخصوص الحالة ديالك، وغادي نعطيوك بزاف ديال النصائح. فمرحبا بكم عندنا.